مرحبا بكم خواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ولاباس. خواتاتي اللي جبت لكم قنادر المناسبات، موديلات قنادر المناسبات تحتاجوهم للخياطة بمناسبة عيد الفطر، موديلات بزاف هايلين وانيقين، نتمنى ينالوا اعجابكم. خواتاتي تهزوا عليهم موديل الخياطة، احدث موديلات خواتاتي، style تاعهم روعة وتصميمهم روعة، نتمنى ينالوا اعجابكم. كل موديل لونه باهي كما هذا جاي في القطيفة. شوفوا هذا الموديل شحال باهي، الحرج تاعو ثاني باهي، تصميمه روعة هذا الموديل خواتاتي. شوفوا هذا الموديل ثاني باهي، تهزوا عليهم افكار وتحتاجوا من الخياطة خواتاتي. جايين في القطيفة والساتا. شوفوا هذا الموديل يصلح قطيفة، قطيفة تاعو خفيفة. شوفوا تصميمه شحال باهي، انيق و simple. كان هذا الموديل باهي تاع قطيفة، فيه الحرج، جاي في القطيفة الخفيفة، même style تاعو روعة. même هذا موديل باهي خواتاتي، جاي simple. وأنيق. خواتاتي شاهدوا الفيديو للأخير، نتمنى هذا الموديلات على القناطين ينالوا إعجابكم وتحتاجهم للخياطة وتهزوا عليهم أفكار، وتشاهدوا الفيديو للأخير خواتاتي، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.